كانوا اذا يتعاركون بيناتهم الاخوان يقول لنا ما لكم علاقة انتم الولد والنسوان، احنا اخوان اليوم نتزاعل وباكر نرضى. فيا ابويا هذا الحكي اللي سمعته ما لك علاقة، ولد عمك مشوا وياهم وعمك سلم عليه وما لك علاقة بالحكي، احنا اخوان اليوم نتزاعل وباكر نرضى. يا ابوي عم تجاوز عليك. شلون ولك؟ انت شالك؟ انا واخوي تعاركنا صارت مشكلة، انت شكو؟ باكر نتراضى، انتم الولد شالكم؟ ما لكم علاقة، وهذا الكلام مرة ثانية اسمعه حلقة شقه. لا ابوي، انا شلون تقبل نفسيتي وعمي يتجاوز عليك؟ شلون اشيل راسي قدام العربان؟ قم يلا قم. شوف لك زعتر، عمك ولد عمك النسوان، ما اريدك تحكي ويا اي واحد. ليش بويا؟ انت واخوك اليوم تعاركتوا باكر تتراضون، ليش خلي هالكراهيه بيناتنا احنا ولد شنو ذنبنا؟ واذا شفتك يوم طابلهم لو ماشي ويا ولد عمك لو مسلم على عمك اقص راسك، افتهمت؟ ليش بويا ليش؟ شوف لك القرار قراري، وانا كبير البيت وانا اللي امشيكم على هذا القرار، مو انت تعلمني.